ازاي نرسم فيل بس بحركات سهلة خالص. شوية دواير هنرسمها هتعرفنا ازاي نرسم فيل بكل سهولة. يلا هنرسم مع بعض دايرتين مش كبار، يعني تقريبا صغيرين كده جنب بعض، وهننزل تحت الدايرة دي نرسم دايرة اكبر منها شويتين زي ما انا عاملة كده بالظبط، وتحت الدايرة التانية هنرسم دايرة قد الدايرة اللي احنا لسه رسمينها دي، وهننزل تحت الدايرة اللي رسمناها دي نرسم دايرة. اول حاجة هنرسم العينين، هنطلع عند الدايرتين اللي فوق وهنعمل قوس جواهم كده ونبدأ نظلل، نرسم كده قوس وخط فوق العين دي، وبعد كده هنرسم زلومة الفيل. هنيجي من هنا كده من عند العين دي وننزل ونلف كده ونطلع تاني نوصل عند عينه التانية. نرسم راس الفيل، هنيجي من عند خط كده بتاع الزلومة ده ونلف، هنعمل دايرة، هنيجي من هنا كده ودان الفيل بتبقى كبيرة ونلف ونعمل كسرات عشان تبقى مكشكشة، والناحية التانية هنعمل بالظبط نفس اللي عملناه، وجوه كل ودن كده نعمل خط وجواه خط، خط وجواه خط. نيجي بقى عند ايدين الفيل، هنيجي من عند الودن كده ونلف تحت الايد، من عند الودن دي ونلف تحت الايد، وجوه رجلين الفيل اللي قدام هنعمل مكان الضوافر. تمام كده. هنوصل بقى الجزء ده برجلين الفيل عشان يبقى ده جسم الفيل، ونقفل بين الرجلين ونعمل ضوافر للفيل في الرجلين اللي ورا، ونعمل له الديل الصغنون بالشكل ده.